أنا سميتي مريم، حاليا عندي 28 عام. تزاديت في فرنسا أنا وخوتي اللي كبر مني بعام، كانوا توام. فاش هما داروا 4 سنين وأنا درت 3 سنين، الوالد ديالي قرر أنه يدخلنا للمغرب باش نقراو فيه ونتعلموا التقاليد ديالنا، حيت ما كانش عندهم عقلية أننا نقراو على برا أولا نطبعوا طويرهم، حيت كانت عندنا جنسية وأكيد ما خلقوا حتى شي مشكل إلا كبرنا وبغينا نمشيو شي دولة. فعلا نزلنا المغرب واستقرينا فيه، وكنت كنمشي نقرا بحالي بحال كاع البنات. فاش طلعت للتاسعة بالضبط في نهار الدخول ديال المدرسة، كنت كنتعرف على البنات بحكم أنا اجتماعي ورجل ليا الجماعة والنشاط، حتى كطيح عيني لواحد الدري ما نكذبش عليكم عجبني بزاف، كان زوين ومن بعيد كيدخل الخاطر. حتى من البنات اللي كانوا واقفين معايا بقاو كيشوفوا فيه، وحنا حاليا فمنا فيه حتى صونا الجرس ديال المدرسة تاعنا القسم كنزايو. في الخرجة اللي خرجنا كانوا باع البنات اللي شافو داك النهار كانوا كيدوقوا فيه، سولوني قالوا لي واش شتي فلان شي شحال beau gosse؟ انا ضربتها بنكره، قلت لهم شكون هو؟ انا ما شفت حد، حيت ما كنتش من النوع اللي كيعاود اسراري لاي واحد. انا راه الضربة ضرباني تزاكيه، ولكن ما بينتش، ضربت الطم ودرت بحال ما كاينه حتى شي حاجة. الهام كامل فين من هز عيني يشوف فيك الخا كيشوف فيا، وفين ما كيكون واقف مع صحابو كندوز انا كيدفعو عليا. حتى لو واحد النهار وانا دايزه ونقز واحد صاحبو قال لي دبرتي راه صاحبي وراها زوينة ما عليك ساعة عندك الدوك. وهادشي غير شوية من داكشي اللي كان كيوقع ولا كيبين انه حتى هو معجب بيا اولا كيحس بشي حاجة من جهتي. مشات هي موجات ايام دوزنا الموحد، ولكن في داك الوقيته كاملة عمري ما هضرت معاه ولا دار معايا. وهو كان كبر مني بعام كيقرا في cinquième، اذا كان ديما كيجمع مع خوتي. ايوا وصلت العطلة ديال المدرسة وانا منطح ليا فين انت دوز دريا باش نرجع نقرا ونرجع عاوتاني نشوف. مشات هي موجات ايام ورجعنا للمدرسة، ولكن انا كنتصدم انه ما بقاش معانا. وملي سولت سمعت انه مشى للمدرسة في اخرى. ما كذبتش عليكم تقلقت وبكيت، كنت سلاش انا ما عندي زهر، كنت ديما كنفكر فيه وعمره ما حيد ليا من بالي، واخا ما بقيتش كنشوفو وما بقيتش عرفت فين اراضيه. دوزت cinquième و sixième وطلعت الباك، وهنا غنتلاقى مع اختو. كانت انسانه اجتماعية وتهي فيها الضحك وكتبغي النشاط، صاحبت انا وياها ما بقيتش كنتفرق معاها، وكنبغي غير منين ندوزها باش نسولها على خوها. واحد النهار هي تهضر كتبغي الهضرة وانا نقول لي عليها نسولها وربي كبير كاع شنو غادي يوقع، وهي تقول لي خويا مشى المانيا شحال هادي. انا تصدمت، كان كيسحب ليا بدل مدرسه اخرى، هو راه مشى للالمان، وتما عرفت انهم حتى هما عندهم جنسية ودخلوا المغرب غير باش يكملوا قرايتهم. فاش شديت الباك بابا سولني قال لي او فين باغا تكملي قرايتك؟ انا بلا ما نصعب كي باغا مشيت انا لالمانيا. بابا بقى كيشوف فيا كي عند خوتي حيت هما كانوا مشاو تما باش يكملوا قرايتهم، وبطبيعة الحال وافق. انا بجنسيتي وما عنديش مشكل نقدر نمشي لاي بلاد عجباتني. نكذبش عليكم كان عندي امل انني نتلاقى بيه شي نهار. ملي كنت صغيرة وانا كنحلم نولي مصوره، وفعلا حققت الحلم ديالي في ديك البلاد. شديت poste زوين وليت خدامه كنصور الناس، بعض مرات كنصور مشاهير وبعض مرات كنصور ماركات عالمية. عندي salaire زوين وما خصني حتى شي خير الحمد لله. مشات ايام وجات ايام، وواحد النهاريات كان عندي congé حتى كيعيط ليا المدير ديالي جي دابا بغيناك. كيفاش غادي نجي انا congé؟ قال لي جي هتقينا واحد السيد داير لينا بالباله هنايا، راه جا هو وختو وحتى واحد من l'équipe ديالنا معمر لي لاين، قال لك هكا ما عجبوش التصاور ونعيط لك انت حيت انت كتعرفي تتعاملي مع بحال هاد المشاكل وغادي تعرفي الدوك ديالهم. فعلا لبست حوايجي ومشيت كنجري للخدمة باش نفكهم من هذا المشكل. هزيت الكاميرا ديالي ودخلت بلاصة التصوير هادي حتى كنتصدم صدمة عمري، وكنلقى داك الدري اللي كنت كنبغيه واللي كان كيكره معايا في المدرسة هو اختو صاحبتي الانتيم. هي فاش شافتني وتقول لي مريم هادي انتي. انا بقاوت الصدمة ديالها ماشي انا. المهم جات عندي وعنقتني بيديها بجوج، بقينا كنهضروا شحال وحتى هو شافني وعرفني، حيت كنت قلت لكم شحال هادي راه كان كيهضروا وخوشي كان مصاحب معاهم. سولني عليهم كي حتى هما كاينين هنا في المانيا، عطاني نمرتهم قال لي ضروري تعطيها اليوم رانا توحشتهم وبغيت نشوفهم. المهم التصاور اللي صورته عجبو وقال لي عطاني نمرتك باش الا كانت مرة جاية شي تصويره ولا شي حاجة نعيط لك. عطيتها لي وانا كنستهبل الفرحة. غير مشيت للدار كاش مصيفط ليا message قال لي شكرا هاد التصاور جاو زوينين وشكرا على الجهود اللي درتي معانا. بقينا على هذاك الحال لمدة ديال 6 شهور، فيما كيحتاج التصاور تيعيط ليا نجي نصورو. واحد النهار وانا نزاملي كيفاش خدام؟ قال لي مدير اعمال. مشات هي موجات هي، واحد الوقيته وهي تسقطع الاتصالات بيني وبينه، كنت يمكن لا ما بقاش باغي يتصور اولا بدلني بشي وحده اخرى. واحد النهار جوج عيط لي واحد النمرة غريبة، زوبت على نيتي حتى كنلقاها اختو. سنة مازال السلام كي دايرة لاباس، راه بغيت نهضر معاك فواحد الموضوع مهم. قلت لها ماشي مشكل، غير قولي لي انت فين كاينه وانا نجي عندك sur place. داكشي اللي كان، لبست ومشيت عندها كنجري، تلاقينا في واحد القهوة. هضره كتبدا هضره حتى قالت لي خويا راه عجبتي وراه ناوي معاك معقول وباغي نتزوج. انا في ديك اللحظة كنت في بلاصتي داعش بيا الدنيا، صراحة ما لقيت ما نقول، غير لساني تشدير ليا. قلت ليها كيفاش؟ ها علاش؟ قلت لي بلي قال علاش السيد شفتي عجبك بغا يتزوج بك. قلت لها واخا، قلت كنخصني نهضر مع بابا ونتشاور معاه. غادي انا déjà هضرنا معاه وهضرنا مع خوتك وهضرنا مع ماما، كلهم موافقين بحاجة تسي، خصوصا خوتك افرحوا واحد الفرحة ما مناش. وانا تنقول لكم ديك الوقيته الفرحة اللي شداتني لدرجة وليت كنقول لك ما كنحلم. مشيت للدار سولت ماما، قلت لها واش بصح نتوما وافقتوا ليه؟ قلت لي واش كيسحاب لك؟ قلت لهم انا شنو كيسحاب لك؟ وافقنا حيت عرفناك اصلا انت موافقة، انا ما كنتش كنشوف فيك ملي كان كيعيط كيقول لك جي تصوريني، كتنوضي بلي غير طرية لك، كتلبسي في ثانية كنلقاك واجدة كنلقاك خرجتي من الدار. انا في ديك اللحظة تصدمت ان ماما كانت حاسه فيا وانا ما جايبه لدنيا اخبار. وفعلا نزلنا للمغرب ودرنا الخطبة، ودازت خطوة من داك السر فيه، درنا العقد ودرنا العرس، باقي لدابا الناس كتهزهاش بيه. ما سكناش مع والدي، مشينا عشنا في دارنا. والنهار الاول صدمني واحد الصدمة ما كنتش متوقعاها. دري في بالك واحد الهازه، راه ملي كنت كنقرا في cinquième وانا كان بايك، وفاش طلعت ال sixième وقال لي بابا راك غادي تمشي لالمانيا باش تكمل قرايتك، راه ما عجبنيش الحال. وشحال وانا كنبكي، تقلقت وطلع ليا الدم، ولكن في الاخير ما بقيت ما ندير، حيت ما كنتش باغي نفرطك وكنت باغي نبقى نقرا معاك زعما باش بقيت تحت عينيا. وحتى فاش كنتي كتقراي عمر اخبارك ما خطاتني، وفاش جيتي لالمانيا عرفتك جيتي وبقيت ديما حاطه لك لاين. ونهار جيت نصور عندكم انا درتها بالهاني ودرت البلبلة باش يجيبو كلينتيه. يا السيد كان دايرة بالهاني وانا دايرة في عقلي. ايوا حتى انا اعترفت ليه بكلشي، كان داك النهار يوم الاعتراف الالمي. ايوا يا البنات، حنا دابا رحنا مزوجين على خير وبخير، وعندنا جوج بنيات وولد. والله يلاقي كل وحده مع الانسان اللي كتبغي الا كان فيه الخير.